السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ألفا فيديو جديد على شين كوميرس نوليدج. إن شاء الله اليوم في الفيديو غادي نحاولوا نخدموا مع بعضياتنا واحد ليكزامان دو باساج، بالضبط ليكزامان دو 2018 الخاص بلي تكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس. غادي نحددوا هاد الفيديو في لو دوسي نيميرو 3 لي تكنيك دو فونت اي دو نيغوسياسيون. هاد ليكزامان هذا فاريونت 1. لو لين ديال ليكزامان اللي بغاه بالكوريجي ديالو غادي يكون دائما في الديسكريبسيون الفاريونت 1 و الفاريونت 2. فعلى بركة الله ندوزو ليكزام ديالنا. كما كتشوفوا تكنيك دو فونت اي دو نيغوسياسيون طاحت فيها 15 بوان، غالبا كتجي فيها 15 20 بوان. فهاد ليكزام جاتنا 15 بوان. كيبداونا ليكزام بواحد لافيش تكنيك، سماولنا هاد لا فواتور هادي طاليس 190، وعطينا دي كاركتيرستيك يعني واحد لافيش ديالها. نقراو مع بعضياتنا. عندنا بريميرمون لو نومبر دو بلاص، عطينا 2 بلاص يعني الطوموبيل هادي كتهز 2 بلاصات. لا ديمونسيون الحجم ديالنا عندنا 3 متر 75 متر فوا 1 متر 46 اي فوا 1 متر 80، يعني الحجم ديالها يعني الطوموبيل اون جينيرال الحجم ديالها. الفوليوم ديال لو كوفر عندنا 100 لتر ايكيفالون ا 2 فاليز فورما كابين، يعني كتهز لنا 2 فاليز اولا 100 لتر. بالنسبه يعني كما كيجي في لافيش تكنيك ديال كاع لي فواتور. لو موتور ديالها الكتريك، يعني ما كتمشيش بليسونس، ما كتمشيش بالمازوت، ماشي الالكتريك والمازوت، الالكتريك والليسونس، لا الكتريك 100%. كليماتيزاسيون اوتوماتيك بطبيعه الحال. لا كونسوماسيون ميكس عندنا 10 كيلو وات بالنسبه ل 100 كيلومتر عفوا، وكل كيلو وات فيه درهم ونص. يعني الا جينا نحسبوها عندنا 10 كيلو وات بالنسبه ل 100 كيلومتر يعني 15 درهم بالنسبه ل 100 كيلومتر. سي بون. عندنا الايرباكس، فيها دوك ايرباكس بالنسبه للكونديكتور بالنسبه للباساجي يعني اللي كيسوق واللي راكب. اي اون بواط فيتاس اوتوماتيك، واحد لا لارجور دو بنو يعني لي بنو كيوصلوا للمترو 175 يعني 175 ملم الحجم ديال لي بنو. L'intervalle entretien 12 mois, le premier entretien offert, gratuitement. La garantie 2 ans, 24 mois. Et les couleurs, les couleurs les disponibles بالنسبة لهاد الموديل هذا عندنا vert, bleu, noir, blanc, gris et gris métallisé en option payante يعني كتخلص. Après عندنا les rétroviseurs et les verres كاملين بطبيعة الحال électrique. فهادي واحد لافيش تكنيك ديال هاد الفواتور اللي غادي نخدمو عليها بطبيعة الحال لي تي بي اللي عاطينا في ليكزام. عطينا واحد لا نوت انايس possibilité de crédit gratuit soumis à condition. بطبيعة الحال هادو نحتاجوهم غادي تعرفو علاش من بعد. La première question اللي دابا lors de votre période de stage, vous entendez les déclarations et questions des visiteurs de showroom. Ok, Thales, la société سميتها Thales. Identifiez les mobiles d'achat sans casse pour chacun d'elles. C'est bon? نعاود نقراو la question مع بعضياتنا. Lors de votre période de stage, vous entendez les déclarations et questions des visiteurs showroom Thales. جاو الناس عندك في الشوروم وديتي كتسمع لي ديكلاراسيون لي كيسيون ديالو. Identifiez les mobiles d'achat sans casse pour chacun d'elles. C'est bon. كيسيون تقريبا واضحة. كاين عندنا واحد الكلمة بين قوسين sans casse. sans casse كما كنعرفو هي واحد لا ميثود. سي بون. هاد لا ميثود هي اللي غنخدمو بها في التي بي ديالنا اليوم. فنحاولوا نذكروا بهاد لا ميثود ونعاودوا نشرحوها مع بعضياتنا باش ديك الساعه عاد ندوزو ليكزام نخدموه. لا ميثود سون كاس ديالنا كما كنعرفوا سون كاس هي واحد المو فيها 6 حروف، كل لتر كتعني لنا واحد الحاجه. نشرحوا كلمه بكلمه مع بعضياتنا. عاد نرجعوا للتي بي ديالنا. عندنا لا بروميير لتر اس سيكوريتي كترمز لنا لا سيكوريتي. كيقولوا لنا il peut s'agir de la sécurité physique ou psychologique. c'est bon. فاش كنهضروا على اس سيكوريتي في لا ميثود سون كاس، لا سيكوريتي كتقدر ترمز لنا لا سيكوريتي فيزيك ديال الشخص او لا سيكوريتي عفوا بسيكولوجيك، النفسيه، السلامه النفسيه او السلامه الجسديه. سي بون. هادي لا بروميير لتر في لا ميثود سون كاس. دوزيامون عندنا لا لتر او كترمز لنا l'orgueil. Il s'agit de trouver des arguments permettant de valoriser le client ou de montrer en quoi l'achat sera un facteur de valorisation. هنا l'orgueil كتحاول تستنتج لنا دي زارغيمون اللي كتخلي داك الكليون
يعني يشري داك البرودوي، يعني يعطي واحد لا فالور لداك البرودوي، يعطي واحد القيمه لداك البرودوي. سي بون، كنعنيو بها يعني واحد البرودوي عنده واحد لا فالور. بهذا لو تيرم هذا il s'agit de trouver des arguments permettant de valoriser le client. كتعطي بطبيعه الحال كتفالوريزي لنا لو كليون ديالنا، فانه كيطلب واحد الحاجه ديال لورغوي، شي حاجه هاي، شي حاجه شيك. سي بون، يعني واحد الحاجه اللي هي دو كاليتي. عندنا لا لتر ان كترمز لنا لا نوفوتي. C'est bon. Il s'agit de jouer sur la soif de nouveauté ou les attraits de l'innovation. كترمز لنا لا نوفوتي، يعني شي حاجه فيها واحد لا ميزا جور، شي حاجه جديده. يعني هاد لا فوتور مثلا العام اللي فات كانت عندنا طالي 100 120، اليوم عندنا 190 مثلا، طالي 190. فهي واحد فيها هادي حاجه فيها شي حوايج نوفو مثلا كاكزومبل. يعني نعطيو مع بعضياتنا، فيها مثلا دو زيغباك مثلا الموديل اللي فات ما كانش فيه ايرباك، يعني كنرمزو لا نوفوتي. سي بون. عندنا لا لتر سي كترمز لنا كونفور، يعني لو كونفور. il peut s'agir du confort physique ou de la praticité ou d'un confort psychologique. يعني فاش رمزنا لا سيكوريتي فيزيك اي بسيكولوجيك، لا كونفور كنرمزو لواحد الكونفور، يعني واحد الراحه سواء النفسيه سواء الجسديه، qui peut alors rejoindre la motivation de sécurité. سي بون، لاحظتوا ان كتكمل لينا داك لا موتيفاسيون ديال السيكوريتي اللي عاد دابا شفنا. فعندنا سيكوريتي، اورغوي، نوفوتي اي كونفور لحد الان. لا لتر ا كترمز لنا لارجون. il s'agit évidemment des motivations racines بلارجون. C'est bon, argent. Des motivations, pécuniation liées au prix de produit ou sa rentabilité. يعني كترمز لنا البري ديال البرودوي. مثلا الا تذكروا لنا في التحت كريدي، والفوق في الاول ذكروا لنا البري ديالو، يعني 10 مليون 4000 وشي حاجه. سي بون، يعني لحد الان عندنا لارجون. ابري عندنا اخر لتر اللي هي السامباثي. لا سامباثي ديالنا كيقولوا لنا il s'agit de motivation liée à la sympathie éprouvée à l'égard d'une cause à la relation avec le vendeur. شي حاجه اللي كتخلي واحد سامباثي، يعني داك البرودوي كيخصو يبين لك لا سامباثي في داك الفوندور، خصو ياسيري فيه لا سامباثي. سي بون. لا ميثود سون كاس كتستعمل باش كيتستعمل من بين لي زارغيمون ديال داك الفوندور. كاين واحد لا ميثود اخرى غادي ندوزو لها في التمرين اللي جاي، ولكن لا ميثود سون كاس كيستعملها الفوندور باش كيبين لا سيكوريتي دو برودوي، لورغوي، لا نوفوتي ديالو، لو كونفور، لارجون يعني الفينونسمون، اي لا سامباثي ديالو. سي بون. حنا دابا رجعنا درنا واحد مراجعه لا ميثود سون كاس، فهمناها باش نقدروا نرجعوا نخدموا التمرين ديالنا على خاطرنا. فكما كتشوفوا عندنا هنايا البروميي اكزرسيس كيقول لنا نيدونتيفيو هاد لي موبيل داشا سولون لا ميثود سون كاس. سي بون. عندنا la première expression: quel serait le prix du carburant à consommer pour 250 km. شنو كيقولوا لنا هنايا؟ quel serait le prix. سي بون، لاحظوا معايا لو بري. ديما نحاول نستنتج الكلمات ديالي قبل ما نخدم التمرين. لو بري دو كاربيرون يعني كيهضر لي على الثمن ديال داك الفييكول، ديال داك الفواتور. à consommer pour 250 km، باش كيكونسومي 250 كيلومتر. شنو هو الثمن اللي غادي تكونسومي ليه هاد الفواتور هادي بالنسبه ل 250 كيلومتر. سي بون، نقراوهم كاملين عاد نرجعو نجاوبو عليهم. بي: Je cherche un véhicule avec des sièges confortables et ajustables. يعني السيد كيقلبنا على واحد السيارة فيها الكونفورت اي دي سياج اجوستابل، كيحركهم كيما بغا. سي بون، يعني تكلمنا على، راكم عارفين بدا كيوضح التمرين. سي: Je veux une voiture unique et préfère les matériaux luxueux comme le cuir. كيقلب لي على شي حاجة اللي هي اللوكس، هاي شي حاجة اللي هي عندها واحد لا فالور. سي بون، كوم لو كوير، طلب لي مثلا الكراسه بالجلد. سي بون، بدات كتوضح دابا الفكره ديال الاجوبه ديالنا. لا طالي 190 dispose-t-elle du dernier GPS avec écran tactile. كيقلب لي على لو ديرني جي بي اس اللي كاين في السوق. واش كيسول واش فيها لو ديرني جي بي اس اللي كاين حاليا avec داك ليكرون تاكتيل. كيقلب لي على شي حاجه اللي هي جديده.
يعني تبدا كيوضح لي كيفاش غادي ندير هاد لي موبيل داشا، كيفاش غادي نجاوب على هاد لي زيكسبرسيون. هاد لي زيكسبرسيون واش من نوع؟ سولون لا ميثود سونكاس عرفنا بان سونكاس كتنقسم لنا لستة ديال الكلمات، نعاودو مع بعضياتنا بعجاله. اس لا سيكوريتي، عندنا او لورغوي، N la nouveauté, C le confort, A l'argent et puis la sympathie. C'est bon. نحاولوا نجاوبوا مع بعضياتنا لهاد l'exercice هذا. كيقولوا لنا quel serait le prix du carburant à consommer pour 250 km. فاش كنهضروا لنا على le prix كنهضروا simplement على l'argent. C'est bon. نعقلوا عليها. Une fois كيكون عندنا le prix فهو كيرمز لنا l'argent. Deuxièmement, je cherche un véhicule avec des sièges confortables et ajustables. كنهضروا على الكونفور، بغا شي حاجه اللي هي مرتاحه ليه هو كيادجستيها كيما بغا، يحركها ويقادها كيما بغا، كيهضرنا على لو كونفور. سي بون. Je veux une voiture unique et préfère les matériaux luxe. كيقلبنا على لو لوكس، شي حاجه هاي. دونك باغي شي حاجه اللي كتعطي واحد لا فالور اللي هو ولا كيشوف الواحد ملي غيشوفو غادي يشوفها عندها واحد القيمه، يعني باغي شي حاجه دو لوكس. لورغوي. سي بون. Quatrièmement, la Thales 190 dispose-t-elle du dernier GPS avec écran tactile كيقلب لنا على لا نوفوتي، بغا لنا اخر جي بي اس كاين في السوق، كيسولنا على اخر جي بي اس كاين في السوق، اذا بغا لنا شي حاجه عندها علاقه بلا نوفوتي. سي بون. اذا عندنا لو دوزيام، يعني التمرين الاول هو هذا، كنتمنى يكون واضح. بغاو لنا نشوفوا هاد لي زيكسبرسيون عن طريق لا ميثود سونكاس اللي كنعرفوا بانها لا ميثود كنستعملوها للاقناع. هاد لا ميثود شرحنا بانها فيها 6 ديال لي لتر، وكل لتر فيها كتعني واحد الكلمه، وكل كلمه فيها واحد المعنى. ليكسبرسيون ديالنا عطاونا اكزومبل ديال الاولى فيها كلمه بري، اذا اوتوماتيكمون كترمز لنا البري. دوزيام كونفورتابل، اوتوماتيكمون كترمز لنا الكونفورتابل. ديما نقراو الجمله المره الاولى والثانيه والثالثه وما فهمش الجمله، نمشي لشي كلمه ونحاول نفهمها ونعطي شي اكزومبل بحالها حتى نفهمها. جو فو اون فواتور اونيك بالنسبه للسي، عطاونا لو لوكس يعني كيقلب على لورغوي، شي حاجه يعني لوكس. اي هضرنا في لا كاتريام على شي حاجه نوفوتي، لو ديرنيير جي بي اس. هذا كان بروميير اكزرسيس. الا جاوبنا عليه بحال هذا الشكل احنا عندنا 4 بوين، 4 نقيطات مفيدين. دوزيامون، بريزونتي 4 arguments de vente selon la méthode CAP. En vous appuyant sur la fiche technique ci-dessus de la Thales 190. عندنا 8 ديال النقط. شنو غنديرو بهاد 8 ديال النقط؟ خاصنا نجاوبو عليهم لانهم بساطين بزاف. شنو كيقولوا لنا؟ خاصنا نخرجوا 4 لي زارغيمون selon la méthode CAP. بطبيعة الحال لا ميثود كاب كاين اللي غادي يعقل عليها، كاين اللي ما يعقلش عليها. حنا اليوم غادي نعاودو نراجعو لا ميثود كاب من ازيرو. فنمشيو نخدمو مع بعضياتنا لا ميثود كاب ديالنا. كنعرفو بانها لا ميثود لا بلي ريباندي، يعني لا ميثود اللي كتستعمل بزاف. كاب بحال سونكاس، كل لتر كترمز لنا شي حاجه. عندنا كاركتيرستيك بالنسبه لا لتر سي، افونتاج بالنسبه لا لتر ا، اي بروف بالنسبه لا لتر بي. حنا خصنا نوجدو دي زارغيمون سون هاد لا ميثود. مثلا في الكاركتيرستيك كوم ان اكزومبل، نعطي واحد الاكزومبل. مثلا لايفون، شي ايفون مثلا لايفون 12 اللي خرج الاخرين كاكزومبل. يعني الا عطينا واحد الكاركتيرستيك ديالو غادي نديرو سيت ايفون. هاد الايفون هذا مثلا كيخدم بواحد ليكرون تاكتيل اكزومبل. مثلا لافونتاج ديالو ان هاد ليكرون تاكتيل ساهل، ما معقدش وحسن من لي بوطون، ما فيهش لي بوطون. البروف ان مثلا كاينين دي تليفونات بلي بوطون كيخسروا، تاكتيل ما كيخسرش. يعني كاكزومبل كنعطي واحد لا كاركتيرستيك في داك البرودوي، كنعطي واحد لافونتاج، واحد الايجابيه فيه، وكنعللها بواحد البروف، واحد الدليل. كيقولوا لنا بان لا كاركتيرستيك il s'agit des éléments descriptifs de votre produit. كنشرحوا بها داك البرودوي ديالنا. il s'agit des éléments descriptifs، كنشرحوا داك البرودوي. فيه مثلا باتري مزيانه داك التليفون، الكاميرا فيه مزيانه، داك الطوموبيل الكتريك ما كضرش البيئه، داك الطوموبيل الكتريك ما كتكونسوميش المازوت. كاكزومبل اخر داك المونطون مرتاح ديال الكوير. فهمتوا؟ يعني كنعطيو لي كاركتيرستيك ديال داك لي برودوي.
essentiellement d'un point de vue technique et factuel. تقدر تكون تكنيك تقدر تكون فاكتويال. فمثلا ملي هضرنا على الفواتور نقدروا نعطيو دي بوين دو فونت دي بوين دو في عفوا تكنيك. يعني مثلا هاد الفواتور دي ما كتكونسوميش بزاف. سي بون. ابري عندنا لي زافونتاج، يعني عطينا واحد الكاركتير خصنا نعطيو واحد لافونتاج ديالو باش كنحسنوا من النظره ديال داك البرودوي للكليان. فكيقولوا لنا il s'agit des résultats liés aux caractéristiques، يعني من داك لي كاركتيرستيك غادي نعطيو واحد لافونتاج traduit des éléments bénéfiques. mais كيما قلنا الفواتور الكتريك فهي ما كتضرش البيئه. سي بون. هادشي كامل غادي نخرجوه بطبيعه الحال مع بعضياتنا. لي بروف عطينا لافونتاج، عطينا الكاركتيرستيك، وخصنا نعطيو الدليل على هادشي. il s'agit de prouver ce que vous venez d'annoncer ci-dessus, de montrer que les caractéristiques et les avantages sont réels et concrets. يعني كنأكد لداك الشخص وداك الكليان اللي غادي نبيع له داك الدليل اللي عطيتو، داك لافونتاج وداك الكاركتيرستيك نعطيه له بواحد الدليل. مثلا هاد الفواتور هادي راه تيستي باغ واحد الشركه واكدات بانها كذا وكذا. هاد لافواتور هادي راها احسن من لافواتور اللي دازت عندنا العام الجاي، وكتلاحظ بان المبيعات صالحين. هاد لافواتور راها طايحه في البري، لاحظ مقارنه مع البري ديال لي فواتور اخرين. سي بون. هنا انا كنعلل له علاش كان داك لي زافونتاج وداك لي كاركتيرستيك اللي عطيتو باش كنحاول نقنعو. لان شنو هي هاد الكابوسون كاس اللي كنقراو هما لي ميثود ديال الاقناع. ولا جينا نشوفوا اصلا من البدايه حنا كنقراو لي تكنيك دو فونت اي دو نيغوسياسيون، كيفاش نيغوسيو مع داك الكليان وكيفاش نبيعو ليه. سي بون. هادي كانت واحد البريف على كاب، يعني كاركتيرستيك، افونتاج اي بروف. دابا نخدمو مع بعضياتنا التمرين. عطينا نوجدو 4 كاركتيرستيك، 4 افونتاج اي 4 بروف، يعني كل وحده ب 0.75، يعني 8 ديال النقاط ديالنا. برومييرمون عندنا اول كاركتيرستيك قدرنا نخدموه، يعني لا فواتور تاع لي 190 ايت اون فواتور الكتريك. الا عقلتو بان لا فواتور ديالنا هي فواتور الكتريك، هذا راه كاركتيرستيك كنخرجوه مزيان. واحد الحاجه اللي كتدل على انها مزيان، يعني كاركتيرستيك. باش غادي نعرفها مزيانه هي ملي غادي نخرج له واحد لافونتاج، غادي نخرج له واحد الايجابيه من هاد الكاركتيرستيك ديالو. شنو غادي نقول له انا؟ با دو بوليتون دو لير اي با ديميسيون دو CO2 à l'utilisation. ما كتوسخش لنا الهواء سيدي، وفيها زيرو ثاني اكسيد الكربون، ما كتخرجش لنا ثاني اكسيد الكربون لان ما فيها لا ليسونس لا ديزل. لاحظوا معايا، عطيتو واحد الكاركتيرستيك وعطيتو واحد لافونتاج، وهو دابا عجبو الحال، ولكن خصو اللي يقنعو. غادي نزيد نقنعو انا بواحد البروف، غادي نقولو لا فواتور ا اوبتوني لا نوت ماكسيمال او ديرني CO2 تيست. اكزومبل في اخر تيست داروا لهم هاد الشركه ديالهم، عطات واحد لا نوت ماكسيمال، ما خليت له ما يقول. دابا صافي راه عطيتو الكاركتير ديالها، عطيتو لافونتاج وعطيتو البروف، يعني عطيتو كلشي. نشوفوا واحد دوزيام كاركتيرستيك. الا عقلتو في لافيش تكنيك بان قالوا لنا بان كتكونسومي 10 كيلووات لكل 100 كيلومتر. هذه مزيانه، وحسبنا بان كل كيلووات فيه درهم ونص، يعني 15 درهم ل 100 كيلومتر. سيت فواتور كونسوم دي 10 كيلووات و 100 كيلومتر. هذا كاركتيرستيك مزيان نستافدوا منه، لان الناس ما بقاوش باغيين يكونسوميو بزاف. الا جاتو 15 درهم 100 كيلومتر راه سوبر، ماشي بحال كنديرو 100 درهم ل 100 كيلومتر. سي بون. فهذا كاركتيرستيك خصنا ديما نشوفوا داك نستنتجوا من داكشي دي كاركتيرستيك، ونحاولوا دائما نديروا مقاله ودال ما نكتبوش جمل كبارين في الامتحان باش كنخلي داك اللي كيكوريكت ليا توصلوا الفكره بكل سهوله. اذا عطينا واحد الكاركتيرستيك خصني نخرج له افونتاج. الكليان ديالي ها هو كيسمع لي ونزيد نقنعو. il vous permet de faire des économies. غادي كنقول له راه غادي تمكنك من انك تقتصد. او فعلا يعني غادي يشوف 15 درهم 100 كيلومتر، هو جايب واحد الطوموبيل مثلا ديزل دايره له 100 درهم ل 100 كيلومتر، فراه فرق كبير هذا. قنعتو مزيان. راه نزيد دابا نعطي واحد الدليل باش كنسالي معاه، يعني نعطي واحد البروف. غادي نقول له كا اكزومبل فو فيت فاس غابه افيك ان بلان. يمكن لك دير من فاس للرباط غير بالبلان ديال الكتريك، تعمر غير البلان ديال الكتريك، يعني ما دير لا مازوط لا والو. هذا مزيان لان كاين بعض لي فواتور الكتريك ما يقدروش يديروا حتى من شارع لشارع، بصح تحركهم من الحانوت للدار. فهادو يعني واحد لي بروف اللي هو مزيان. troisièmement تاليس 190 à 2 airbags pour le conducteur et le passager. مزيان اسيدي. هاد الفواتور فيها جوج د الناس كتركب، الكونديكتور والباساجي. انا في لافيش تكنيك عطاوني بان فيها جوج ديال الايرباغات.
اذا مزيانه. كاين عندنا ايرباك الكونديكتور، كاين عندنا ايرباك الباساجي، فهاد الطوموبيل مزيانه يعني. هذا واحد كاركتيرستيك اللي مزيان. راه نخرج منه واحد لافونتاج. شنو كيعني لي ملي كيكون الايرباك؟ يعني شي حاجه امنه سيكوريزي. غادي نذكرها سيدي انا كوم افونتاج. لا فييكول اي راسيورون اي سيكوريزي، يعني راها سيكوريزي ومزيانه، يعني ما عندك مناش تخاف. ودابا راه عجبو لافونتاج، عطيه واحد البروف. كنقول له لا فواتور عاوتاني a obtenu la note maximale au dernier crash test اورو ان كاب. يعني هاد السوسيتي ديال اورو ان كاب اللي كدير الكراش تيست ديال، يعني كتجرب المتانه ديال لي فواتور. غادي نقول له بان حصلت على لا نوت ماكسيمال. بحال نحاول ما نكذبش، يعني هذا كوم غير واحد البروف خرجتو انا عن طريق داك الكاركتيرستيك اللي عطيتو، اللي خرجت لنا لافيش ديال داك لا فواتور، داك الشركه اللي خرجتها. كاتريامون، حنا عندنا دابا 3 ديال لي كاركتيرستيك، 3 دي زافونتاج، 3 ديال لي بروف. نشوفو لا كاتريام والاخرين اللي طالبين لي نخرج. الا كانت واحد لا فواتور الكتريك ما فيهاش الموتور، يعني كتخدم غير بالضو، وعندها واحد لي بنو اللي هما فيها مترو 175 ملم كيما ذكروا لنا، يعني ما غاديش تخرج لنا الصوت، يعني غتكون سيلونسيو. فانا نخرجو كوم كاركتيرستيك ونكتب له سيلونس دو لابيتاكل اي كونفور اوديتيف، يعني غادي تكون واحد لو سيلونس فيها، يعني سكات ما غتسمع والو. زيد عليها واحد الكونفور اوديتيف، يعني متينه، سي بون، يعني من الداخل مرتاح كونفور. ما كاينش الصوت ديال كيما كنسمعوا في لي ديزل ولا في ليسونس، ولا يعني الصوت ديال الاكزوست مثلا، ولا يعني سيلونسيو، طوموبيل ساكته. كوم ان افونتاج غادي نقول له هادو بطبيعة الحال دي زافونتاج دي كاركتيرستيك دي بروف، يعني يمكن لك انت دير اللي بغيتي، ماشي بالضروري تلتزم بهذا الشكل. هادو كوم دي زيكزامبل من متعلقين بطبيعة الحال بلا فيش تكنيك اللي عاطينا في ليكزام. pouvoir faire la route en appréciant la qualité sonore absolue de son œuvre et profiter pleinement de ses morceaux préférés. نقول له هنايا في لافونتاج ديال هاد لو سيلونس اللي فيها، راه غادي تمشي بواحد لا كاليتي سونور، يعني واحد الصمت ما تسمعش الحس والو. الا الدبانه ما تسمعش ديك الطوموبيل، يعني سكات. وغادي نزيد نقول له راه يمكن لك تستمتع بالاغاني ديالك لي مورسو بريفيري اللي كتبغي بلا ما تحس بوالو، ما تسمع لا صداع لا والو. يعني هنا تعطيت واحد لافونتاج اللي زوين. واحد الشخص اللي كيقلب على الكونفور والراحه مزيان له. لاحظتو في الطروازيام واحد الشخص كيقلب على لا سيكوريتي، واحد الشخص مثلا في الثانيه كيقلب على ليكونومي لارجون، سي بون. يعني كنعطي دي كاركتيرستيك دي زافونتاج اي دي بروف كونسيرن هاد لا ميثود كاب، وراها لي اوتوماتيكمون بلا ميثود سون كاس، سي بون. نشوفو البروف ديالنا الاخرين، نقولو لونسين دو مارك ريكوني بور سا كاليتي لا ليبيليزي، يعني راها معروفه هاد لا ماركه هادي بلا كاليتي ديالها والمتانه ديالها، سي بون، يعني بالصمت ديالها بالجوده ديالها معروفه اون جينيرال. يعني مشى مثلا نقلب غادي فري غادي يلقى بان هاد لا فواتور كيما شرحت له. انا لاحظتو معانا 8 د النقاط بساطين، يعني ما خدمتش بزاف في العقل ديالي. يعني انا عاطيني في لافيش تكنيك مثلا هاد الطوموبيل الكتريك، جيت كتبتها لهم في الكاركتيرستيك، بقيت كنفكر كار الكتريك ما كتخرج لا دخان لا سي او 2، زدتها لهم كون افونتاج. باش غادي نعلل له واحد السوسيتي راه دارت تيست وخرجت لي بانه حصلت على دي نوط مزيانين، سي بون. كيما كتشوفوا موديل بسيط نتعامل معاه، بسيط نخرج لي تي بي ديالو عن طريق غير واحد يكون عندي واحد شويه د الفهمه. فإلا خرجنا هاد الجدول هذا عندنا 8 النقط، يعني 0.75 لكل إجابة، فهي 8 النقاط بسيطة الواحد ياخدها. ندوزو ليكزارسيس الثالث ديالنا، كيقولوا لنا هو هذا 3 troisième exercice. Les objections suivantes ont été soulevées par des clients. des clients خرجوا لنا des objections عفوا. فانا كنهضر مع كليون مثلا، انا ستاجير بطبيعه الحال، فهاد التمرين راه كيقولوا لي انا ستاجير، وانا كنهضر مع الكليان في واحد الشوروم ديال هاد السوسيتي، وهما خرجوا لي لي اوبجيكسيون، يعني بعض الاعتراضات. Votre encadrement vous demande de préciser le type d'objection en renseignant le tableau suivant. يعني الشيف الماناجر طلب مني انني نشوف هاد لي زوبجيكسيون اش من نوع، يعني كيف
بطبيعة الحال بزاف منهم اللي يقولوا شنو كيفاش لوبجيكسيون كيفاش النوع. ديجا بطبيعة الحال قرينا الكور دوبجيكسيون، وهذه فرصة باش نعاودو نشرحو مع بعضياتنا ونرجعو له. كنعرفو بان كاين دو تيب دوبجيكسيون، لوبجيكسيون سانسير اي اوبجيكسيون فوندي. انا دابا كنعاود بحال كنديرو واحد النظره على كنخدمو بطبيعة الحال ليكزام اي بوي كنديرو واحد النظره على لي كور. حنا شحال من درس دابا درنا لي ميثود 104 ميثود 4، وحنا دابا كنشوفو لي زوبجيكسيون. لوبجيكسيون سانسير ديالنا اي لوبجيكسيون فوندي، يعني دو تيب دوبجيكسيون اللي يقدر واحد الكليان يطرحهم عليك ولا يقولهم لك، وخصك انت تحدد من وحده وتعرف تتعامل معاهم. سي بون. لوبجيكسيون الاولى ديالنا كتسمى اوبجيكسيون سانسير. كيقولوا لنا elle remet en cause un ou plusieurs points précis. C'est bon. Et intervient en cours ou à la fin de l'argumentation. تقدر تكون لنا في وسط l'argumentation ولا تقدر تكون لنا في الاخر. تخيل معايا انت كتشرح لواحد الكليان ياك، كتشرح له عطيتي لي كاركتيرستيك، عطيتي لي زافونتاج، في لافونتاج عطاك واحد لوبجيكسيون، هو كيتجاوب في وسط لافونتاج عطاك اوبجيكسيون ياك. جاوبتي على لوبجيكسيون وكملتي معاه عاوتاني في الاخر ديال لاغيمونطاسيون عطاك واحد لوبجيكسيون عاوتاني. الا لاحظتي شنو هاد لي زوجيكسيون اللي كيعطيك، فهو كيعطيك واحد لوبجيكسيون بحال كيتجاوب معاه، كاين واحد لا كومونيكاسيون، بالتالي هو انتريسي. بالتالي شنو كنخرجوا من هاد لوبجيكسيون؟ فهو واحد لوبجيكسيون اللي هو سانسير. يعني الا جينا نديرو الترجمه اوبجيكسيون سانسير يعني واحد الاعتراض اللي هو صادق، يعني كيتجاوب معاك، يعني راه انتريسي بداك البرودوي. ماشي في الاول عطاك نيشان داك لا، خلاك كتهضر وتجاوب معاك مثلا وسط لاغيمونطاسيون، وسط لافونتاج اللي عطيتيه ولا وسط الكاركتيرستيك، يعني وسط او كور ديال داك لاغيمونطاسيون، وعاود حتى الاخر عاوتاني عطاك واحد لوبجيكسيون اخر. فكيتسمى دي زوبجيكسيون سانسير لانه كيكون بريسي، يعني صغير، كيعترض لك على واحد الحاجه. مثلا انت قلتي له لا كتكونسومي ديال 15 درهم، غادي يعترض لك عليه، غادي يقول لك واخا يعني هاد 15 درهم ممكنش نمينيميزيوها. واش المهم كاكزومبل، يعني في وسط واحد كومونيكاسيون، واحد لاغمونطاسيون عطاك واحد لوبجيكسيون، فكتسمى واحد لوبجيكسيون سانسي، يعني خرجها باش يشوف منك واحد المعلومه، باش يزيد يتواصل معاك، يعني صادق. سي بون. هذه الفكره ديال زوبجيكسيون، يعني كيعترض عليك ولكن بواحد المانيير اللي هو مازال انتريسي بداك العرض ديالك. عرضنا لوطخ كوتي سيدي من داك لوبجيكسيون ما كتكونش سانسير، ما كيكونش السيد انتريسي. كيفاش غنعرفوها؟ كتسمى اون اوبجيكسيون فوندي. سي بون. يعني نقراو مع بعضياتنا باش نفهموها بواحد المانيير اللي هي بسيطه. اي سيرفي سيرتو اون ديبي دونتروتيان. سي بون لحد الان مزيان. يعني قلنا لوبجيكسيون سانسير كتجينا في الوسط ولا في الاخر. هذا من الاول انت يلاه بديتي مازال ما بديتي تشرح له، عطاك واحد الاعتراض. شنو كيبين هنا؟ ني با انتريسي بيناتنا. Le prétexte est une fuite qui montre que le prospect n'est pas envie de rencontrer le vendeur. كيبين لك من الاول بان راه ماشي انتريسي داك البروسبي اللي انت باغي تقنعو باش باش يتلاقاك ولا باش يهضر معاك ولا باش صافي. يعني من الاول كيقول لك اسيدي يعني كيعطيك واحد لوبجيكسيون، ما يقولكش فازافاس، ولكن كيعطيك واحد لوبجيكسيون اللي هو كيخليك تستنتج بانه ما باغيش، ماشي انتريسي. يعني بهذا المعنى، لانه كيعطيك في الاول لو ديبي دونتروتيان انت يلاه باغي تقنعو، غير بدا كيعترض لك ويقدر يبدا يتهرب. سي بون. فهذا كيعطي دليل بان البروسبي ماشي انتريسي وما باغيش يشري من داك الفوندور. سي بون. اوبجيكسيون سانسي اوبجيكسيون فوندي، هذه المعنى ديالهم: واحد صادق، واحد بغا يتهرب منك، واحد كيجي في الوسط ديال لاغومونطاسيون ولا في الاخر، واحد كيجي في الاول كيقول لك اسيدي يعني من الاخر بلا من. سي بون. نرجعوا ليكسيرسيس ديالنا. يعني شفنا دابا لي زوبجيكسيون، عرفنا لي تو تيب اللي كاينين، نحاولوا نخدموا مع ديالنا. البروميير اوبجيكسيون اللي عندنا كيقول لنا لا كروزوري تاليس مو باري تري فراجيل. لا كروزوري كتجيني دغيا تهرس، دغيا فراجيل، ماشي شي حاجه اللي هي صحيحه. سي بون. بي جو دوا دوموندي ا ما فام سيل كي لا ديسيدورا. انت كتهضر مع السيلو كيقول لك انا غادي نهضر مع مراتي نشوف شنو غادي تقول لك، نشوف شنو غادي تقرر. المهم سي j'ai vu pareil l'autre jour chez votre concurrent mais à moindre prix.
داك النهار شفت عند الكليان اخر مشى عند شي كونكيرون ديالي ولقاه بواحد البري طايح. نعاودو نقراو موريتنا لا كروزوريتاليزم باري تري فراجيل كتبان له دغيا تسرس. Je dois demander à ma femme c'est elle qui décidera. نخلي لها هي القرار نشوف شنو غادي تقول. Et je vais parler l'autre jour chez votre concurrent mais à moindre prix. انا نشوفو مع بعضياتنا هاد لي تيب دوبجيكسيون شكون فيهم لي فوندي شكون فيهم لي سانسير. Premièrement, la causerie me paraît très fragile. Sincère. تقول لي كيفاش سانسير؟ انا نشرح لكم. حنا كنهضروا في واحد لا فواتور، عطاني واحد لوبجيكسيون في داك لا فواتور عن طريق واحد كاركتيرستيك ولا واحد لافونتاج اللي انا عطيته، فما عرفليش على الموتور وبقى كيسولني في داك لا فواتور وقال لي بان لا كروزوري طاليس يعني داك طاليس مو باغي كتبان له تري فراجيل. شنو هنا؟ راه اوبجيكسيون سانسير لانه كيتحاور معايا كيتجاوب معايا في داك الموضوع اللي انا كنحاول نقنعو فيه، فالسيد انتريسي. سي بون. بي je dois demander à ma femme c'est elle qui décidera. بريتكست بطبيعة الحال. واش انا كنهضر معاك وانت كتقول لي انا نشوف مراتي باغي صافي السيد كيتهرب، يعني يا اما نشوف شي ميثود اخرى باش نحاول نقنعو اولا سي بون نحاول نفيني يعني صافي نسالي داك لاغيمونطاسيون لان السيد صافي بدا كيتهرب. جو دوا دوموندي ا ما فام سيتي لا ديسيدورا، نخلي لها تقرر. سي بون هذا بريتكست يعني اوبجيكسيون فوندي. وعندنا سي جي فيو باغي لوتر جور شي فوتر كونكيرون مي ا موندر بري. مشيت شفتها عند كونكيرون الاخر لقيتها بثمن اخر، علاش ما شريتيهاش علاش جاي عندي؟ سي بون. فهنا يعني كنحاولوا نشوفوا لي زوبجيكسيون، يعني زوبجيكسيون واضحين، يعني ما بين السانسير والفوندي، يعني السانسير والبريتكست كيكونوا واضحين باينين. خاص غير الواحد ما يطيحش في لي كيسيون بياج، يعني بعض المرات كيكونوا بحال دابا هاد جي في باغي لوطخ تقول راه هي راه مشى وجاي واش يشوف عندي انا واش البري، لا كيتهرب. يعني لو كان الاخر غادي يسولني على البري واش فيه دي غوميز واش فيه دي كريدي واش فيه، يعني فهمتوا الفكره كنظن واضحه. هاد التمرين هذا عليه 3 بوين. الا كنا جاوبنا بطبيعه الحال على هاد ليكزارسيس كامل بهذا الشكل يعني كنكونوا جمعنا 15 بوين. كان هذا هو يعني ليكزامان دو باساج ديال 2018 الخاص بالتكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس، يعني تكنيك دو فونت اي نيغوسياسيون. كما كتشوفوا ليكزامان سهل تري فاسيل، خاص غير شويه ديال التركيز وتكون عندك واحد الدرايه بلي كور ديال بطبيعه الحال، تكون عارف لا ميثود سونكا شنو هي، تكون عارف لا ميثود كاب، اي بوي لي زوبجيكسيون تكون عندك واحد الدرايه عليهم. كما كان يعني تكون دائما عارف، يعني حتى في لافي بروفيسيونيل ديالك غادي يفيدوك هادو، لان تقدر تتعامل مع دي كليون وتشوف لي زوبجيكسيون اللي غادي يعطيوك واش يعني خاصك تحددهم انت اوتوماتيكمون تعرف تتعامل معاهم. تشوف كيفاش تقنع ديك اليوم بطبيعه الحال ديك هاد الموديل يعني غتعاملوا به بزاف، غادي تخدم به بزاف في لافي ديالكم. ان شاء الله في الفيديو القادم غادي نحاولوا نخدموا je pense l'approvisionnement, examen de passage de l'approvisionnement. Après غادي يكون l'examen de passage 2018 ديال la comptabilité générale. l'examen بطبيعة الحال ولا لي كو كاملين كيكونوا في لو ديسكريبسيون. جو vous remercie pour votre attention. نتمنى نكون وضحت لكم وقربتكم شويه من لي زيكزامان كيفاش كيكونوا، كيفاش تجاوبوا، كيفاش يكون عندنا واحد الدرايه بلي كور ديالنا. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.